Yo niggas، اهلا وسهلا، معكم عمر اكسير من قناة عمر اكسير reaction. الليلة عندنا reaction جديد كردفاني. في ظل الملل الحاصل في ال scene السوداني، قرر كردفاني ينزل لنا freestyle. هناك حليم شابكنا لك عندي ألبوم منذ أكتر من كم فترة. سول جا من نايم نزل location تاني ما نزل. كل الرابرية في ليبيا، في السودان عاملين نايم. جانا كردفاني مع بيج هاس. بيج هاس والله shout out كبير يا بيج هاس، من الناس اللي قاعدين يخلوا ال scene السوداني يتقدم، عرفت؟ اتنين cypher سوداني منه، والليلة معنا كردفاني. خلينا نشوف ال track حاصل فيه شنو. ما تنسى اشتراكك ولايكك. Let's go. زهقت من الدنيا ومن الناس، كفاني نص افريقي ونص عربي لكن في القلب سوداني. اتخطيت الاكتئاب بس نص افريقي نص عربي في القلب سوداني. انت افريقي عربي انا ما بيهمني، لكن انا سوداني يا man. Nigga، والله لو فهمت النقطة دي اقسم بالله ما حتدخل نقاش مع زول في برنامج بتاعنا افريقيا انا سوداني. اقسم بالله ما تدخل. انت عارف انك سوداني خلاص، بس سوداني براه هوية، ما محتاج هوية ثانية. وما عاوز يتخطاني، فاضطريت اكتب بقلم الكردفاني. دايما شايل هموم وما بيقدر ينوم، بيفكر في مستقبله في عماوة المشؤوم، بيفكر في بكره وفي تدبير الاقدار. يا ربي يا كريم يا عليم يا ستار، يا الله cute عيني لو شايل عصاية. اتأثرت من جوايا. Nigga، ما عشان عيوني طافية تقول علي كفيف، وما عشان شايل عصاية تعتبرني أنا ضعيف، وما عشان ضحكت لك معناه كلام يعني ما محتاج تفسير، عرفت؟ Bro، بكتب بارات يا راجل، بكتب بارات. ده اللي بيسموه سهل الممتنع. انت لما تسمع تحس بالكلمات وتفهمها بالسهل، لكن انت ما تقدر تكتب زيه، عرفت؟ Shout out يعني. أنا ظريف، وما عشان سكت لك معناته ساذج وسخيف. والإعاقة عمرها ما كانت إعاقة حواس، الإعاقة هي اللي بتصيب القلب المات من الإحساس. غرقت رجلك مقطوع، لسانك مقطوع، حاسك انت حواسك الخمسة فاقدهم كلهم، واحد اتنين معاك ما مهم، المهم انك قلبك ما ينعاق. بس انت قلبك لما يحس انك انت ناقص ما تقدر تعمل شيء. في كلماتي وانا غرقان في طين الشارع، همك تشبك مزز وانا همي للموجة صارع، همك تلم قروش انا همي ابقى بارع. عرفت كيف الفرق اللي بيني وبينك ديما شاسع، فرق شاسع بين المتربي في شارع وود البيت، فرق جدا شاسع بين المشرد وبين البيت. انا ما اكتفيت لكن بفني ارتقيت، فرضيت او ما رضيت عارفك من قلبك اتهزيت. اديك الزيت يا man. Bro bro، مزيكا انا ما مبسوط كده، ما عارف. المهم كان معنا الكردفاني في track اسمه ال track شنو زي كده، فرق شاسع، والله فرق شاسع زي كده. نشوفكم في تراكات جاية، ما تنسى اشتراكك ولايك في القناة.